حمص الشهيد البطل شوقي السباعي قتل على أيدي شبيح بشار الأسد في حي جورة الشياح. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي أحد أبطال حمص، كان يدافع عن الأهالي، عم يدافع عن أهالي جورة الشياح. حسبي الله ونعم الوكيل. شهيد بطل شوقي السباعي، 16/6/2012، جورة الشياح.